السلام عليكم متابعي قناة الخياطة والفصالة مع منال. فيديو اليوم غادي تشوفوا الفصالة ديال البيجامة بالسروال عبار ديال بنت صغيرة عام ونص. مرحبا بكم في القناة، نتمنى تشجعوني بواحد اشتراك واحد لايك معكم الى عجبكم الفيديو باش يوصلكم كل جديد. هانتوما بقاو معايا غادي نوريكم الطريقة ديال الفصالة وهي كيفاش جات باش يبقى الشكل النهائي ديالها. دابا غادي نبدا الفصاله. هنا كيف ما قلت لكم راه الثوب مطوي على 4. غادي نبداو الفصاله من الجهة المسدوده. العنق درت فيه 6 سنتيم، والكتاف غادي ندير فيهم 11، وكتزيدوا سنتيم ديال الخياطة. وهنا ندير الصدر، نعبر الصدر عندها 15. غادي نهبط بجوج ديال الكتاف غنطيحهم صافي، وكديروا خط وغادي نهبط العنق ديال الخلف بجوج سنتيم. هنا غادي ندير دابا التركيز، كنديروا العبار ديال الصدر كنهبط في 15، وغادي ندير عاوتاني بالعرض 15 صافي. غادي دابا غادي نطراسي ندير بحال شكل مستطيل باش غادي تجيني الدورة ديال التركيز. غادي ندير العبار ديال الصدر 15، وهنا تما راه غادي تطلعوا ب 3 سنتيم باش غادي تجيكم ديك التكويره مقاده. وديك 11 كتعبروا الدورة ديال التركيز، ديك 11 غتقسموها من الوسط وغادي تدخلوا بسنتيم، وغادي ديروا غادي تدخلوا شوية باش ما كيجيكمش من القدام جهة التركيز مجموع. هنايا نهبط ب4 وعادي ندخل بجوج سنتيم ديال الخياط، جوج سنتيم باش تجينا بحال évasé صافي. دابا غادي نسطر باش نقطع. صافي دابا من بعد ما ساليت العبار غادي نقطع. غادي تبداو بالعنق، ودائما بقاو تخرجوا على الطباشير، بقاو تقطعوا تخرجوا على الطباشير. هنا البنات راه فاش تبغيو تقطعوا داك التركيز كتقطعوا على الخط الاول باش تبقى هذاك الخلف، وعاد كتحيدوا ديال الامام باش كتنقصوا داك السنتيم اللي دخلنا به باش ما كتجيكمش مجموعة جهة التركيز. هنا كنخليو دوك الجوج اللي حيدنا ديال العنق وكنديروا 8، تنهبطوا بالعنق في 8 صافي، وكنديروا داك التكويره باش نقطعو. هنا الاختيار كيبقى لكم، الا بغيتو ديروا ال col V ولا بغيتو ديروا ال col داير. دابا بقاو معايا غادي نفصل دابا هذيك كشكاشه. انا البنات صافي راه ساليت النص الفوقاني، غادي ندوزو باش نفصلو النص التحتاني ولا غادي يجينا فيه التكماش. هنا الثوب راه طويتو على جوج وعاود طويتو، يعني الثوب مطوي على 4. هنا غادي نشد هاد النص الفوقاني وغادي نشد عليه شحال فيه في الطول، فيه 20، وديك 20 غادي نزيد عليها باش نكمل الطول اللي عندي اللي غادي ندير في البيجامه. غادي نشد دابا الطول، عندي في الطول 40 وغادي نزيد عليه 2 سنتيم ديال التكفيفه، هي 42 درت فيها في الطول دابا 42، وديك 42 غادي تبقاو دايرين بها باش يجيكم داير في الجناب، باش تجيكم الكلوش باينة، تجيكم دايرة. وتما كتزيدوا 7 سنتيم ديال التكماش. وكاين الا عندكم الثوب شايط غادي تزيدوا حتى 10 سنتيم، ديروا فيه 10 سنتيم. دابا غادي نقاد ديك 24 غادي نبقى دايرة بها. دابا غادي نقطع غير ديك النص التحتاني اللي غادي ندير فيه التكماش. انا غادي نقادو باش تجيني فيه بحال شكل évasé، نقاد فيه évasé باش من التخيط تجي باينة فيه، ما يجيش هكا كتوب تجي هكاك الخياطة مربعه، تجي باينة فيها évasé. صافي كيف ما قلت لكم ديك 7 سنتيم اللي خليت هي فاش غادي ندير التكماش. ندوزو دابا نفصلو الكمام. هنا الثوب كيف ما كتشوفوا راه طويتو على 4، ودائما الكمام تيكون الجهة المسدوده من الفوق، كتبداو الفصاله من الجهة المسدوده من الفوق. غادي نشد الطول ديال الكم اللي عندي غندير فيه 20. هنا ندير لكم الفصاله ديال العصرية، طريقه عصرية. الكتاف ما غاديش نبدا الفصاله من جهة الكتاف، غادي نشد التركيز وغادي نقلبو، غادي نشد من التحت والكتاف هما اللي غادي يكونوا من التحت، وغادي ندخلو بسنتيم، غادي تجينا بحال شكل دايرة ومن التحت تجي داخله. كيف ما كتشوفوا وغادي ندير الدورة ديال الكم، عندي فيها 10، وكيف ما قلت لكم كتزيدوا سنتيم ديال الخياطة باش الا كنتي غادي ديري السورجي غادي تمشي لك نص سنتيم ديال السورجي ونص سنتيم ديال الخياطة. صافي دابا هو ساليتو كيف ما كتشوفوا وغادي نقطعو. دابا غادي ندوزو نديرو الطريقة ديال، نوريكم الطريقة تاع كيفاش ديروا الفرافل اليدين. غديروا الثوب على جوج، تكون محلول، يكون الثوب محلول من الفوق، وغادي تثنيو عاوتاني على 4 كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نشد داك الكم وغادي نثني على جوج باش نشوف شحال غيبقى ليا ديال التكماش. شحال بقى لي عندها ديال التكماش. هنا الثوب راه مطوي على 4 والجهة من الفوق تتكون محلولة، وغادي نخلي نيت 7 سنتيم ديال التكماش. وغادي نكمل الطول ديال حتى الفوق في الكم اللي فصلت معاكم، درت غير نص ديال نص ديال الطول، وغادي نكمل دابا الطول بداك الفرافر اللي غندير ليها. صافي وغادي نطراسي. هنا كيف ما تشوفوا راه درت ليه 10 اللي درت في الفرافر، وديك 7 سنتيم اللي خليت هي باش غادي نديرو التكماش. دابا غادي يجي فيه التكماش بحال هكا. ديك 7 سنتيم اللي كنخليو هي اللي كدير لنا التكماش.